انا راني نشوف خير كبير في ال huit هذه، ديرها تما numéro 8 ان شاء الله. هذه كاين واحد deux vannes لتحتا، نحسبوا لهم ونشوفهم الى مليح. جاب لي ربي pour l'instant ملي بدينا نخدموا هذيك احسن نقطه، وان شاء الله في الحساب مازال نزيدو، ولكن هذه باش ما نضيعهاش ال huit، ال huit exacte. ال huit وين جاي تما؟ 8 mètres voilà. تبيد هذه هنايا. بصح دوكا راني كيفاش نقولوا نحسب حتى نكمل ونجبدها، خاطر هو كي يبدا ي enregistrer لتحتا ما يقدرش يخرج لي ال calcul. مازال لا شرعونا هياك. روح اللي موراها. اروح تشوف.